في شي مرة جمعت كل طاقتك وقلت على الأكيد بدي أعمل هيدا الشيء، وأكيد بلشته، وبعد شهر بلشت تخففه، وشوي شوي بلشت تخففها بينك وبين حالك، توصلت لمطرح وقفتها على الآخر، قلت خي ارتحت. إذا بتشوف حالك بهيدا السيناريو، تعرف معنا على ال neuroscience of habits، أو ما يعرف العادة في علم الأعصاب.